انا اسفه يا جماعه، يعني انا هكمل الفيديو اللي فات ده صغير، معلش 13 دقيقه بس فصل. فاحنا كنا بنتكلم في البروبلم دي، لما نيجي ناخد سكوير روت 169 هتبقى كام؟ 13. طيب نشوف واحده تاني كده. هننقل بقى على في مسألة عايزة أقول لكم فكرتها كمان في page 17 ورا دي كده على طول. احنا كنا من شوية بنقول إن اريا الباراليلوجرام بتيجي من الكروس برودكت بتاع two adjacent sides. اريا الباراليلوجرام two adjacent sides، يعني أنا لما يبقى عندي باراليلوجرام كده وعندنا two vectors A و B أهم، بيبقى الاريا بتاعت الباراليلوجرام A كروس B، أجيبهم الأول كروس وبعدين ناخد النورم بتاعها. اما بقى المساله اللي محطوطه هنا بيقول ايه؟ الباراليلوجرام بتاعكم اهو A B C D، وهو مدينا عامل كده ومدينا جيفن بيقول ان AC 2 و 2 و 1 نيجاتيف 1 و BD نيجاتيف 1 و 2 ونيجاتيف 3، نيجاتيف 1 و 2 نيجاتيف 3. ACBD ثيتا بتوين ذم اهي، ACBD هما الاثنين داخلين وتبقى دي الانجل اللي بينهم يعني. امال الاريا الباراليلوجرام يبقى ايه؟ لو رجعنا لاولى ثانوي احنا نعرف ان اريا الباراليلوجرام هاف diagonal 1 diagonal 2 ساين ثيتا. طب ما هو diagonal 1 و diagonal 2 ساين ثيتا دول لما هما مين دول؟ AC و BD وساين دي. طب وده يتجاب منين؟ هو ده يدي ايه ده؟ ده النورم بتاع AC كروس BD. يبقى الاريا اوف ذا باراليلوجرام المره دي هاف. قلت كده من شويه على التراينجل، لو كانوا تو adjacent sides يبقى الكروس برودكت كله، انما لما يبقوا تو diagonals يبقى هاف البرودكت بتاع AC كروس BD. طب يعني انا الاول هنا اجيب AC كروس BD equals الكروس برودكت هو الديترمنت، ادي I و J و K، وعندنا 2 2 نيجاتيف 1 ونيجاتيف 1 و 2 ونيجاتيف 3. تفرق هنا اكتب مين قبل التاني جوه الديترمنت بتاعنا. انا كده كده هاخد النورم بتاعه فيطلع بالبلس يطلع بالماينس مش مشكله، فمين فيهم قبل التاني هنا مش مشكله. واعمل الكروس برودكت بتاعي دون، يعني كده هيبقى نيجاتيف 6 بلس 2 يبقى 4 نيجاتيف 4 اي، وبعدين نيجاتيف جي بتاعتنا هنعمل كده نيجاتيف 6 بلس ماينس 1 ماينس 6 ماينس 1 يبقى نيجاتيف 7 جي، وبعدين الكي في الاخر هتبقى 4 بلس 2 يعني 6، وناخد النورم بتاعه طلع نيجاتيف 4 و7 نيجاتيف دي بلس عشان في هي ماينس اصلا في اللو، ولما نعمل كده تبقى نيجاتيف 6 نيجاتيف 1 يعني نيجاتيف 7. هجيب النورم بتاعه بقى، يبقى اريا الباراليلوجرام بتاعنا اريا باراليلوجرام ايكوالز هاف نورم ده ونورم ده ايكوال ايه بقى؟ نيجاتيف 4 سكوير تبقى 16، 7 سكوير تبقى 49، 6 سكوير تبقى 36، وما ننساش مين؟ الهاف. الهاف هنا جايه منين؟ من اصل اللو بتاع الاريا اوف ذا باراليلوجرام، هتطلع هاف روت 101. طيب نيجي على موضوع ال equation of straight line. equation in straight line عندنا 3 forms. اي straight line عندنا في السبيس عنده direction vector D وعليه point اسمها A. اي point وعليه infinity من البوينتس. equation of اللاين ده ايه الايكويشنز بتاعته؟ هما 3 equations. الفيكتور equation R equals A vector A plus D بس multiplied by T. ايه T ده؟ T ده عدد belongs ل R بس بشرط انه ما يكونش زيرو. ادي T بتاعتنا. قال طيب هو الايكويشن بتاعت straight line ليه 3 فورمز. ده الفيكتور ايكويشن الفيكتور فورم بتاعته. مين الار دي؟ الار دي يا جماعه هي اني بوينت لايز على اللاين دي اسمها اكس واي زد.
فلو حطيت هنا اكس واي زد وابتديت افك دي، والبوينت A دي ليها اسم تاني اللي هي مين؟ x1 y1 وz1 بلس t تايمز دي. الدي ده اللي هو اسمه دايركشن فيكتور، هو فيكتور d equals a و b و c، وهنتعلم ونشوف ايه الطرق اللي بنجيب بيها الدي دي. الثلاثه الايكويشن دي بيطلع منها ثلاثه بارامتريك ايكويشنز اللي هم x equals x1 plus t، والدي دي هنسميها A و B و C. فنلاقي عندنا لما نفك دول يعني هيطلع كده x minus x1 over A، الدي دي اللي هي A و B و C، قد y minus y1 over B، قد z minus z1 over C. دي كارتيزيان ايكويشن بتاعتنا. انما مين الثلاثه بارامتريك ايكويشنز بقى؟ هما كل دول equals t دي اللي هي الكونستنت ده. فهنا عندنا x equals x1 plus at، و y equals y1 plus bt، و z equals z1 plus ct. لو قال find the parametric equations هما الثلاثة دول. الستاندرد ايكويشن او كارتيزيان ايكويشن هي دي، ودي اسمها ايه؟ فيكتور ايكويشن. فدول الثلاثة فورمز بتوع الايكويشن بتاعتنا. اما الدي دي تتجاب بكام؟ ايه الطرق بتاعتها يعني؟ اولا ده كده يعتبر الدي بتاعنا. يعني لو انا عندي الثلاثة كوزاين، الدايركشن كوزاينز بتاعتنا هي دي اللي هي A و B و C، اللي هو دول الثلاثة دول. أو لو أنا عندي بوينت تانية على اللاين اسمها B مثلا، يبقى مين الدي ده؟ ممكن أقول إن الدي هو AB، و AB ده بنجيبه إزاي؟ B minus A. قال طب لو عندك الانجلز اللي عاملها اللاين مع الاكس والواي اكسيز البوزيتيف دايركشنز، لو عندي الانجلز ثيتا وثيتا وثيتا اجيب الكوزاينز، ومن الكوزاينز يبقى هو ده مين؟ الدي بتاعنا. اذا هي طرق مختلفه اجيب بيها الدي. لو عندي الدايركشن فيكتور وبوينت على طول اقدر اجيب مين؟ الايكويشن بتاعت الستريت لاين بتاعنا. طيب في بروبلم في بيج 14 بيقول كده، هقراها معاكم. find equation of the straight line passing through the point. find equation of L passes by point 2 و negative 1 و 3. دي بقى ليها صفة هايلة جدا هنعرفها دلوقتي. and its direction vector negative 3 و 4 و 1. اللي هي مين دي؟ الدي. وده سهل جدا. لما عايز حاجة تاني يقول لك find point of intersection with XY plane. لو اللاين ده قطع الاكس واي بلين انا عايز البوينت اوف انترسكشن. اولا انا عندي بوينت اللي هي الاي دي ايكوالز 2 ونيجاتيف 1 و 3، ودايركشن فيكتور اللي هو مين؟ دي نيجاتيف 3 و 4 و 1. طب انت ما حددتش انو ايكويشن. لو ما حددتش انا افضل اكتب الثلاثه، ما بياخدوش دقيقه يعني. حدد واحده معينه هكتبها له. احيانا يديني واحده ويقول لي حول للتانيين زي ما هنشوف دلوقتي. يبقى R equals A 2 و negative 1 و 3 plus T times D negative 3 و 4 و 1. دلوقتي لما لاين يعمل intersection لبلين أو للاين أو intersection بتاع أي حاجتين، شرحنا الحكاية دي قبل كده، بنحل الإيكويشنز بتاعتهم مع بعض. طب ومين الإيكويشن بتاعت XY بلين؟ البلين ده مين الإيكويشن بتاعته؟ Z equal 0. جميع البوينتس على البلين ده Z بتاعتها 0 موجودة في أول المنهج، والحاجات اللي قلنا لازم نكون حافظينها يعني. طب أنا أفضل أكتب الكارتيزيان إيكويشن، يعني هقول له كده x minus 2 over negative 3 equals من هنا y equals negative 1، يعني y plus بقى هتبقى plus 1 equals من الناحية التانية 4t. ادي ال 4 وادي t بتاعتنا اهي. التالت y minus z over c، كل ده equals t. طب ده بيقول لك ان z بزيرو، سوري z minus 3 على 1. هو بيقول لك ان z equal 0. طب لما z equal 0 تعمل ايه؟ تيجي هنا تحط z دي بزيرو عشان نجيب x و y. يعني هي دي الايكويشن في ستيب تانية. عشان نجيب الانترسكشن هحط دي 0. طب يعني ده معناه ان x minus 2 over negative 3 قد y plus 1 over 4 قد negative 3. cross multiplication من هنا x minus 2
equals 9 تطلع x ب 11. y plus 1 equals 4 تروح الناحية التانية نيجاتيف 12 تطلع الواي بتاعتنا بكام؟ بنيجاتيف 13 والزد بتاعتها بكام؟ بزيرو. يبقى مين البوينت اوف انترسكشن دي؟ هتكون 11 ونيجاتيف 13 ومين؟ وزيرو. فهو يحط فكرة مسألة عادية تجيب الايكويشن بتاعت اللاين وبعدين يحط لك فيها جزء اضافي انت تكمل بالمعلومات بتاعتنا اللي حافظينها نجيبها. بقول انا ان الدي ده ليه صفة هايلة جدا بيشبهنا بالسلوب. اصل الدي ده اسمها ايه؟ دايركشن ريشيوز، دايركشن فيكتور، دايركشن ريشيوز. طب وهم نفسهم الدايركشن كوزاينز بتوع اللاين بتاعنا. قال طيب في الدي هنا الدي بس اقدر اعمل فيه ايه؟ اقدر اعمله تايمز رقم ماينس ديفايد رقم، تايمز وديفايد عادي جدا، اشيل اشاره احط اشاره، بس فيهم هما التلاته. نشوف مسألة تانية كده وناخد افكار متعددة. page 19. You will find the different forms of the equations. Find different forms of equation of the straight line L where A negative 3, 4 or 5 the line passes by A and its direction angles are 30 degrees, 90 degrees and 60 degrees. دول الدايركشن angles بتوعنا. طب انا عايزه اجيب الدي. مين هي الدي بقى بتاعتنا؟ دي equals direction cosines، يعني كوزاين 30 وكوزاين 90 وكوزاين 60. يبقى الدي عندنا equals root 3 over 2 وزيرو وهاف. طب يعني اقدر اقول انها root 3 وزيرو و1؟ طبعا multiply by 2. اودي 2 دي هناك؟ لا، هما ريشيوز. الريشيوز اقدر اعمل في الريشيوز اي حاجه هنا، اعمل تايمز رقم ديفايد رقم اشيل اشاره احط اشاره كلهم صح. طب ادي الدايركشن فيكتور وادي البوينت، وهو عايز الديفرنت فورمز. اول فورم اهي ار ايكوالز البوينت نيجاتيف 3 و4 و5 بلس تي تايمز روت 3 و0 و1. الثانيه اكس بلس 3 اوفر روت 3 equals y minus 4 over 0. ايه ده بقى؟ ينفع الكلام ده؟ قال هنا لو واحدة فيهم equal 0 بناخد دي لوحدها خالص كده ونقول له ايه؟ y equals 4. طب والتالتة z minus 5 over 1 and فين الايكويشن بتاعت اللاين؟ هم دول التلاتة، هم دول. طالما في A أو B أو C بزيرو، اللي بزيرو عندنا الواي، يبقى هنا الواي من هنا equals 4 لأن هنا بلس 0 t، يبقى دي منفصلة كده لوحدها. فدي شكل خاص للستريت لاين. قال طيب عايز كمان البارامتريك equations. اوكي، x من هنا equals negative 3 plus root 3t و y equals 4 بس، و z بقى equals 5 minus 1t يعني t. دول البارامتريك فورم ودي الفيكتور فورم ودي الكارتيزيان ايكويشن بتاعتنا. طيب مسألة كمان. طب لو قال لي ان اللاين بتاعي باراليل لاحد الاكسيس، لو قال مثلا اللاين باراليل بدل ما يقول its direction angles are كذا، لا يقول لي ان اللاين ده باراليل للاكس اكسس مثلا، خلاص تبقى الدي بتاعته معروفه ايه؟ على الاكس اكسس 1 والواي والزد اهو، يبقى هو ده الدي بتاعنا. ينفع اقول 4 و0 0؟ ينفع. هاف و0 0؟ ينفع. كلهم ينفعوا. قلنا الدي اضربه اقسمه في اي حاجه يمشي طبيعي جدا، ما يزعلش يعني، لانه ايه زي ما اتفقنا ريشيو. طيب مساله كمان في page 23.
find equation of the line L. Find equation of line L passes by A 2 negative 3 1 and by the point of intersection of L1 R1 equals 1 negative 1 and 2 plus T1 3 negative 2 5 and L2 line تاني 8 و negative 2 sorry R2 equals 8 و negative 2 و 14 plus T2 times 132. لسه قايله من شويه ازاي بنجيب point of intersection بتاع اي حاجتين، بنحل التو equations بتاعتهم simultaneously. طب وهنا simultaneous solution بتاع الفيكتور equations يتم ازاي؟ دول vector equations عشان اجيب البوينت of intersection في خطوتين. الخطوه الاولانيه ان انا اقول لهم equal لبعض، يعني اقول له let R1 equals R2. طب افكها ازاي؟ بصوا معايا كده، هنا 1 plus 3T1 and negative 1 negative 2T1 and 2 plus 5T1. ده اللاين الاولاني سوري negative 1 negative 2T1 equal اللاين التاني هفكه زي 8 plus T2 and negative 2 plus 3T2 and 14 plus 2T2. أنا سويتهم كده في بعض، قال مش كفاية الفيرست كوردينيت قد الفيرست كوردينيت، الفيرست قد الفيرست، يبقى 1 plus 3T1 equals 8 plus T2. ومن هنا أطلع equation، هات T1 و T2 مع بعض، 3T1 minus T2 equals دي تروح هناك 7. ادي equation 1. الثانية negative 1 negative 2T1 equals الناحية الثانية negative 2 plus 3T2. يعني يبقى عندنا negative 2T1 negative 3T2 equals دي هتروح الناحية الثانية كده يبقى negative 1. equation 2. الثالثة 2 plus 5T1 equals 14 plus 2T2. 5T1 minus 2T2 5 equals 12. ادي equation 3. هعمل ايه في ال 3 equations دول؟ 3 equations لكن فيهم 2 unknowns بس. هحل اي اتنين منهم مع بعض، اي اتنين. لو انا عملت دول solution على الكالكليتر او حطيتهم تحت بعض كده وعملت دي تايمز نيجاتيف 3 مثلا واشطب T2 واجيب T1 و T2، التو equations دول لما احلهم مع بعض هيدوني T1 equals 2 and T2 equals negative 1 زي ما قلت، يا اما بايدينا يا اما على الكالكليتر. قال طيب هو ده يثبت انهم intersecting؟ لا، انا قلت في 2 steps عشان اجيب البوينت اوف intersection لو وجدت. يعني ايه لو وجدت؟ يعني احتمال يكون التو لاينز دول سكيو، احتمال يكونوا parallel perpendicular، لا perpendicular ممكن يكونوا intersecting perpendicular، انما لو هم parallel يبقوا مش intersecting، لو هم سكيو يبقوا مش intersecting. ايه اللي يثبت لي او يثبت لي انهم intersecting؟ الاثنين دول اعمل بيهم substitution هنا في الليفت هاند سايد بس، left hand side 5 times T1 اللي هي 2 minus 2 T2 اللي هي negative 1 كده 2 و 10 تطلع 12 وال 12 دي equals مين؟ right hand side. بما ان T1 و T2 satisfy equation 3 يبقى فعلا هم intersecting. طب كان ممكن اعمل حاجه غير كده، احل دول سوا واللي يطلع منهم اعوض بيه هنا satisfies ولا لا، احل دي ودي سوا واللي يطلع منهم اعوض، يعني احل اي اتنين ونتيجه T1 و T2 اعوض بيها في الثالثه. طب هي فين البوينت اوف انترسكشن؟ انا عايزه اكس وواي وزد، اعوض في اي واحده من دول. يعني لو سمينا دي ايكويشن مثلا 4 او 5 يبقى in 4 or 5 in 4 or 5. عايز تتاكد عوض في الاثنين، انما احنا اتاكدنا خلاص
ان هم انترسكتنج. انا بقول لو عايز تتاكد من البوينت اللي هتجيبها لو صح ولا لا، هعوض هنا ار اللي هي اكس واي زد، يعني اكس واي زد هي دي البوينت اوف انترسكشن بتاعتنا اللي هي L1 انترسكشن L2، هي دي. هعوض هنا عن T1 بتاعتي ب 2، كده تبقى 6 و1 تبقى 7، 2 تايمز نيجاتيف 2 نيجاتيف 4 ونيجاتيف 1 يبقى نيجاتيف 5، 2 تبقى كده 10 و2 تبقى 12. مين دي؟ دي البوينت اوف انترسكشن. مش هو ده اللي كان عايزه، هو كده بيقول لك لو تقرا السؤال كده بيقول لك ايه؟ البوينت اوف انترسكشن 7 نيجاتيف 5 12. تمام. بيقول لك عايز الايكويشن بتاعت اللاين passes بدي and passes by the point of intersection. يبقى اللاين اللي هو عايزه دلوقتي عليه 2 points، واحده هو قال لي عليها اللي هي 2 و 3 و 1، والتانية انا جبتها له وليكن دي هسميها له بي، هسميها بي. بي دي اللي هي مين هنا؟ البوينت دي equals 7 ونيجاتيف 5 و12. فين الدي بقى؟ اهو الدي بتاعتنا هو يا اما اي بي يا اما بي اي، واحد فيهم. لو قلنا اي بي هيبقى بي ماينس اي، 7 ماينس 2 تبقى 5، ونيجاتيف 5 بلس 3 تبقى نيجاتيف 2، و12 ماينس 1 تبقى 11. يبقى مين الايكويشن بتاعت اللاين اللي هو طالبه بقى؟ ار ايكوالز اي واحده فيهم، الاي او البي، الاثنين صح. لو اخدنا نيجاتيف 3 1 اللي هو اداها لنا بلس تي تايمز الدي دي اللي هي 5 ونيجاتيف 2 11، يبقى هو ده مين؟ equation of the straight line اللي هو طلبه مننا. عايز الديفرنت فورمز نجيبهم له مفيش مشكله. طب ايه الافكار المختلفه اللي يقول لي فيها هات equation الستريت لاين؟ زي ما قلت لكم من شويه، اما يديني الانجلز دايركشن انجلز، يا اما يديني الدي، يا اما يديني 2 بوينتس على اللاين اجيب منهم الدي اي بي او بي اي، يا اما يقول لي انه باراليل لاحد الاكسيس او باراليل لاحد البلينز، يا اما يقول لك انه باراليل للاين تاني. طب ولو هو باراليل للاين تاني يبقى دي 1 قد دي 2، هو يديني واحد ويطلب التاني. فيقول لي مثلا في مساله اهي بيقول فيها ان في عندك 2 straight lines L1 parallel ل L2. L1 ده passes by point واحدة 2 و 3 و negative 5، و L2 ده passes by 2 points B negative 1 و 3 و 2 و point تانية C 2 و negative 1 و 3. الجيومتري سهلة جدا، طالما هما parallel يبقى D1 equals D2. D1 equals D2 equals ايه بقى؟ انت عندك هنا 2 points يبقى B C أو سي بي. لو قلنا مثلا سي ماينس بي او بي ماينس سي مش مشكله، ماينس 1 ماينس 2 يبقى ماينس 3، 3 بلس 1 هيبقى 4، 2 ماينس 3 هيبقى نيجاتيف 1. ادي الدي بتاعت مين ده؟ تنفع عليهم هما الاثنين، هو ده الدي بتاع L2، لكن عشان هو باراليل يبقى ده هو قد مين؟ دي 1. عندك بوينت والدي نكتب مين؟ الايكويشن بتاعتنا عادي جدا. طيب هكتفي بدول كده ونكمل ان شاء الله.